حول ولا قوة إلا بالله. أخليه ينام بالصالون أو أخليه يستأجر بيت لحاله؟ لانه الصالون قريب من الغرفه. انت خايفه تسمعيه برضو من الصالون، لا ابعديه عن اقرب منطقه، شغلي الGPS شوفي ابعد منطقه وحطي حبيبتي جوزك فيها. حسب النغمه. ايوه بالضبط، في يعني اذا أنغام طويله او اذا بيعطش وعم بشخر مزعجه كثير، اذا هيك من انسيابيه معلش ممكن نخليه بالصالون يعني. اوكي يعني انا ما راح اعلق على الموضوع. لا يا حبيبتي رولا، خليه يروح يتزوج واحده ثانيه ويقعد في البيت الثاني يشخر ويجيك بالنهار، هذا اللي عاجبك. خليه يستأجر بيت الحالة. لا عشان يروح يتزوج ويحط على راسها مرة. انا برايي تتركيه يا امي، ايش في؟ انا اقول لك حل احلى. اتطلقي اتطلقي، مفيش حل يا رولا. رولا من البحرين اتطلق. والله ممكن، عادي عادي. حطي لك كمام او عالجي. لا يا رولا، نامي قبله. في ستيكر هون بيحطوها هيك تفتح الاكسجين مثلا. في تجربه. ايه كأنه بتعرفي حدا بشغل. لا كأنه انت فتحت حالك. وين الحب يا رولا؟ وين الحب؟ وين انا شاخر التضحية؟ وانا نايم ايه وايد يعني على حسب. على حسب. بس إذا تعودت تعبان. انا على هالسيمفوني عادي. الله ما عندي الله. مشكلة. على شنو؟ على هالسيمفوني. يا نزل لي موسيقى مخرج. ما يشخر، شوف لك حلول اخرى، اما يطلع برا ينام في الصاله ويروح بيت ثاني. صاحيه انت؟ لانه في حريم ثانيين يحبون الشخير.